إمبراطورة فرنسية حسناء. حاكم اتبع غرائزه وجره الحب بعيدا عن هيبته ومسؤولياته. ولدت بينهما قصة حب أشعلت لهب عشق ممنوع، أغرقت الحاكم وبلده بالديون والمشاكل، وأغرقت المحبوبة بالذهب والماس. الخديوي إسماعيل وأوجيني، قصة العشق الممنوع. بدأت الحكاية حين كان إسماعيل باشا يدرس في باريس، فأحب فتاة تدعى أوجيني، وتطورت المشاعر بينهما إلى حب صارخ على مدى سنوات الدراسة. ومع نهايتها عاد إسماعيل باشا إلى مصر، أما أوجيني فوقع في غرامها أحد أشهر أباطرة فرنسا، نابليون الثالث، فتزوجها رغم معارضة أهله لأنها من عامة الشعب، وجعلها الحاكمة الحقيقية لفرنسا إذ لم يكن يرفض لها طلبا، وجعلها تعيش حياة بذخ وترف لا مثيل لها. أما إسماعيل الذي أصبح خديوي مصر فقد كتب له لقاء حبيبته بعد 17 عاما، حين قرر أن يدعوها وزوجها لحضور حفل افتتاح قناة السويس، وبلغ الفرح منه كل مبلغ بقبولهما دعوته، ما جعله ينسى أنه حاكم مسؤول، وبات يتصرف كالعاشق المراهق في تحضيراته لاستقبال الحسناء الفرنسية. أفقر مصر من أجلها. أرسل الخديوي العاشق لإحضار خبراء المعمار من فرنسا وألمانيا والنمسا وإيطاليا وإسبانيا لتشييد صرح عملاق في أرقى أحياء مصر على النيل، حتى تقضي فيه الإمبراطورة فترة إقامتها بمصر. فقد أراد إبهارها ببناء قصر يشبه قصر التوليري بالاس الذي نشأت فيه في باريس، فكان قصر الجزيرة في الزمالك، والذي تحول اليوم إلى أحد أشهر فنادق القاهرة، إذ حرص الخديوي على إضفاء الجو الأندلسي عليه، الذي دمج فيه الفن الإسباني بالإسلامي كون الإمبراطورة من أصول إسبانية. ووضع التصميم الأساسي للقصر المهندس المعماري الألماني جوليوس فرانز، أما أعمال الديكور نفذها المهندس كارل فون ديتش، الذي جلب أفخم ما يمكن الحصول عليه من ديكورات وإكسسوارات من باريس وبرلين، بتكلفة وصلت 750 ألف جنيه، وهي كلفة خيالية آنذاك. كذلك أمر الخديوي بزرع زهرة الكرز بحديقة القصر، لأن أوجيني تحب عطرها. وزيادة في الإبهار طلب من مدير متنزهات باريس إحضار أكبر الخبراء لتحويل الجزيرة المحيطة بالقصر إلى حديقة أطلق عليها اسم حديقة النباتات، إذ كانت تضم ما يزيد على 1,000,000 فصيل مختلف من النباتات النادرة والغريبة، التي امتدت على مساحة 20 هكتارا حول القصر، وتم اختراقها ببحيرات وممرات. واستخدم الخبراء الطين الأسواني والرمل الأحمر في بنائها، بحيث يسمح بمرور الهواء داخل هذه التكوينات فيصدر منها صوت كموج البحر، لتستمتع أوجيني بالأصوات المتدفقة منها مع مناظرها الخلابة. وحين أشارت عليه بنيتها زيارة الأهرامات، أمر وقتها بإنشاء شارع الهرم خصيصا لمرورها. وبعد وصولها عاشت أوجيني بطول محافظات مصر وعرضها، وقد ألزم الخديوي ممثلين عن كل طوائف المصريين بالحضور أمامها، بدءا بالعلماء والمهندسين والأطباء، وانتهاء بطوائف الدراويش والصوفيين وزعماء القبائل المصرية، حتى أنه استخدم 500 طباخ لتقديم أفخر الطعام للمدعوين. وفي إحدى جولاتها طلبت أوجيني من إسماعيل أن تتجول في أحياء القاهرة على ظهر حمار، فلبى لها رغبتها، بل وتجول معها راكبا حمارا هو الآخر، ليذيع صيت قصة العشق بين زعيم مصر وزوجة إمبراطور فرنسا، وتصل الأنباء إلى زوجها الذي غضب كثيرا وأمر بعودتها إلى فرنسا. فودعها الخديوي بإهدائها غرفة نوم من الذهب الخالص، زينها بياقوتة حمراء نقشت حولها عبارة بالفرنسية تقول: عيني على الأقل
ستظل متيمة بك إلى الأبد. وكانت آخر ما قاله إسماعيل لمحبوبته: حب خالد لما بعد الموت. بعد عودة أوجيني لفرنسا اشتعلت الحرب السبعينية بين روسيا وفرنسا، واتهم الشعب إمبراطورته الحسناء بأنها وراء تلك المأساة، فهربت من القصر وقضت بقية حياتها في الريف الإنجليزي. أما الخديوي الذي أفقر مصر من أجل حبيبته فقد تم عزله وتعيين ابنه توفيق مكانه، وتوفي عام 1895 بعد معاناة مع المرض، ليدفن في القاهرة. ولم تنتهي قصة العشق الممنوع بموت الخديوي، ففي عام 1905 حنت الإمبراطورة العجوز إلى أرض الذكريات مصر، فأتت إليها متنكرة ونزلت لعدة أيام في فندق سافوي ببورسعيد. ووفق كلام الكونتسة النمساوية جويدان هانم زوجة الخديوي عباس حلمي الثاني، فإن امرأة كهلة موشحة بالسواد كانت تزور مصر سنويا، وتبدأ مقامها في القاهرة بزيارة أرامل الخديوي إسماعيل وقبره. هذه المرأة الكهلة كانت أوجيني، إمبراطورة فرنسا السابقة، التي لم تنسى حبها للخديوي حتى وفاتها عن عمر 94 عاما، لتنتهي بموتها قصة عشق ممنوع هزت قلب الخديوي إسماعيل وتسببت بانهيار عرشه. فهل سمعت بقصتهما من قبل؟